مرحبا فيكم أصدقائي جميعا وأهلا وسهلا فيكم بكورس تعلم لغة C++ المستوى الثاني. راح نتابع بالمحاضرة التاسعة اللي عم نحكي فيها على الصفوف بعد ما تعرفنا بالفيديو الماضي على الصفوف وما هو تعريفها. اليوم راح ناخذ الفقرة الثانية بهذه المحاضرة اللي هي محددات الوصول أو الأكسس موديفايرز. محددات الوصول هي المفاتيح، لنشرحها بالعموم، هي المفاتيح التي تحدد هل يحق لك كغرض الوصول للمتحولات أو أعضاء الصف بنوعيها الطرائق والمتحولات، وهل مين ما كان بنى غرض من صف يحق له الوصول إلى كل شيء بداخله. في شيء اسمه محددات وصول تحدد ما هي الطرائق التي يحق لك الوصول إليها وما هي الطرائق التي لا يحق لك الوصول إليها، وبتقسم لك مجال الرؤية لعدة أقسام. ففي أغراض إذا عم تكتب كود برمجي فيك توصل من خلال هذا الغرض للطرائق اللي موجودة، وفي طرائق بتقلك انت ما فيك توصل لي غير اذا كنت جوا الصف فقط. اذا طلعت برا الصف على نطاق الغرض ورحت اشتقيت غرض لا يحق لك الوصول اليها. من يحدد هذه القيود؟ محددات الوصول. فكاتب لك وقت بتنشئ غرض انت فيك توصل لكل الاعضاء المتحولات والطرائق، نعم ام لا؟ فالاجابي اكيد لا. في محددات وصول تحدد الوصول. فوقت اللي بيكون عندك المتحول أو الطريقة بمفهوم النظري صرنا نعرف أنه الطريقة هي تابع والمتحولات هي نفس المتحولات المتعودين عليها، الانتجر والفلوت والدبل. وقت اللي بيكون عندك عضو صف سواء متحول أو طريقة بابليك، فيك تناديه أنت لهذا العضو ضمن الصف، فيك تناديه وين ما كان مجال رؤية عام، فيك تناديه برا الصف، فيك تناديه جوا الصف. البرايفت وهي متاحة فقط للطرائق الأعضاء من الصف، يعني أنت عندك طريقة جوا الصف بحق لها تنادي طريقة برايفت ضمن نفس الصف. أما إذا رحت اشتقيت غرض بالتابع مين لا يحق لك الوصول إلى الطرائق أو أعضاء الصف اللي هي برايفت. البروتكتد ما راح أقدر اشرح عنها كتير، وإنما فقط تستخدم في عمليات الوراثة، لأن اللي ما راح غطيها بهذا المسار أو بهذا الكورس. البروتكتد يعتبر هو النمط المحمي الذي يستخدم فقط في نطاق الوراثة، يعني إذا الصف ما ورثان من صف لا يحق له الوصول إلا الأعضاء البروتكتد، فقط إلى البروتكتد. هذه المفاهيم محددات الوصول رح يتم ترسيخها وقت يلي بناخد أمثلة عملية، ولكن لحد الآن بدي إياكم تعرفوا فكرة محددات الوصول وشو استخدامها وشو القيود يلي بتفرضها على أعضاء الصف من الناحية النظرية. إذا في أي سؤال بتمنى تتركوا لي إياهم بالتعليقات، وبنشوفكم بالدرس القادم. سلامات.